السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد صافية، والفيديو اليوم حيكون عن أكبر الاختلافات بين العادات والتقاليد العربية والغربية، وشو أكتر شي حنيت له وشو أكتر شي عجبني بهون بشكل عام. قبل ما أبدأ بدي أقول إنه الحكي اللي حينقال بالفيديو هو عن تجربتي الشخصية فقط لا غير، ولا يعكس كل شخص أو كل بلد، وهو بشكل عام هو بشكل عام. عرفتوا كيف قصدي انتو؟ عاد حلوها. وكمان ما راح أحكي عن شغلات المعروفة مثل اللغة ومثل لا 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 تبقى معدية. خلاص وقف الحين ونرجع واحد ثاني. رقم واحد، الكرم. من نحن وصغار نسمع انه كيف العرب كرماء كتير، بس ما عرفت هالشي بجد لحتى وصلت لهون. مثلا نحن العرب لما يجي الموضوع على الفلوس لازم نبيض وجه، يعني لو تطلع مع اصحابك وتجي الفاتوره هذا اللي حيصير. لا شباب English people will come and say we fight for the bill too. No. You fight for the opposite reason. اكره معلي لهلا انه لما اطلع اتغدى مع اجانب وتجي الفاتوره وبيبدا كل واحد يحسب بالضبط كم اكل، وبالاخير بيطلع المبلغ اللي جمع اقل من الفاتوره، ونبدا بقى انت شربت نص هذه انا اكلت نص هذه، وكل هالحكي صاير والويتر واقف فوقنا مستني هالنقاش العظيم ينتهي. صار معي موقف باول غدا مع اصحابي بالجامعه، بعد ما خلصنا اكل والامور كلها تمام اجى الويتر وعطانا الفاتوره، وطبيعي انا من عاداتي انه لا والله خلوها علي انا ادفع، فتتركوني كلياتهم انه خلاص عادي ادفع، فدفعت الفاتوره. وبعدها بكم يوم ننزل نتغدى مره ثانيه ببريك بين الكلاسات، ولما اجت الفاتوره المره الثانيه عملت نفس الشيء انه والله خلوها علي، وبعقلي انه على الاغلب واحد فيهم حينط انه لا والله ما يعني هذا متعوده من اصحابي انه مره انا بدفع مره هو بيدفع، ما بنرضى انه والله واحد يدفع كل مره، ولكن هن كمان عادي انه تركوني ادفع. وانا دفعت انه خلاص والله احمد حكى انه حيدفع والله لا ادفع. ونحن طالعين من المطعم بيجي واحد من الشباب بيحكي لي انت ليش عم تدفع عني؟ ترى ما ضروري، احنا كل واحد معاه فلوس ومن الحكي هذا. فانا بالنسبه لي انه لا انت مره بتدفع انا مره بدفع، انه مو ضروري على التفصيل الممل. ولا هن بالنسبه لهم انه هالشيء هذا مفاجاه كبيره، انه لا خلاص كل واحد بيدفع عن نفسه وانتهى الموضوع، ما في حدا بيعزم الثاني ولا انه واحد يدفع حتى شو بدي لك باوند زياده عن الثاني. فمن هذاك اليوم عرفت انه بهالمجتمع حتى لو انك كنت كريم ومن هالكلام بتبين كانك غبي لانه عم تدفع عن الناس، وشيء ما انه طبيعي ابدا. رقم اثنين، الاهتمام بنظره الناس. بمجتمعنا للأسف بنعطي أهمية كبيرة لنظرة الناس إلنا، حتى لو أحيانا راح تأثر على حياتنا أو خياراتنا. مثلا كيف صارت الشهادات الجامعية قيمتها الاجتماعية أكبر بكتير من قيمتها الحقيقية، ولازم يكون معاك شهادة طب أو هندسة عشان تكون واو. فبتلاقي الشاب اللي عنده موهبة أو شغف لأي موضوع إن كان سواء رسم أو برمجة بينقال له استنى خذ شهادتك بعدين سوي اللي أنت حابه، وكأنه ما راح يضيع ماله على الأقل 5 سنين من عمره مشان يحصل على هالشهادة. طبعا لا تفهمني غلط، أنا ماني ضد التعليم أو الشهادات، بالعكس أنا دخلت هندسة عن اقتناع كامل 100%، بس بنفس الوقت احنا هلا بعصر جديد، اللي ما معه شهاده جامعيه مو معناها انه مانه متعلم. صار في كتير طرق للتعلم الذاتي والتدريب، لو اي شخص بيستغل هذا الوقت ليتعلم شيء بيحبه حيكون احسن ب1000 مره من تضييع وقته باخذ شهاده هو ما حابها من الاساس. صار في كتير سكيلز مطلوبه في مجالات العمل حاليا مثل الويب سايت ديفلوبر والماركتينج والى اخره، والجامعات صارت استثمار كبير وبتشتغل كبزنس. فكل اللي بدي اقوله اختار الشيء اللي بتحبه عن جد ولا تخلي مجتمعك يضغط عليك. في شغله كتير حلوه ببريطانيا لقيتها، قابلت كتير ناس ناجحين بمناصب مرموقه وبشركات كبيره، وتفاجأت بعد فتره انه ما عندهم شهادات جامعيه اساسا، لانه الشركات هون بتعمل انترنشيب للناس الموهوبين وبتدربهم ليتقنوا مجال عملهم 100%. طبعا لو ابنك بده يطلع هيك الله يعينك. رقم 3، الترابط الاسري. في شيء كتير بحن له واللي هو الترابط بشكل عام في مجتمعنا، بتلاقي الجار قلبه على جار والناس لبعضها. وطبعا لا احكيكم عن عوائلنا، مجرد الاحساس بانه في ناس وراك تسندك شو ما صار فيك بهالدنيا، هذا الشيء لحاله بيكفي. هون تفاجأت انه كل شخص الى حد ما بتلاقيه عايش لنفسه. بتلاقي الطفل اول ما يصير عمره 18 سنه بيطلع من بيته وبينفصل تماما عن اهله، وبيحس انه كل اللي اهله قدموا له اياه خلال هالعمر كان مجرد وظيفه مجبورين عليها لا اكثر. طبعا هالشيء ما بيشمل كل شخص، ولكن مرت علي كم قصه عن جد فاجأتني، ولهيك بتلاقي حالات الوحده والاكتئاب منتشره اكثر بكثير من عنا، مو لانه نحن بنعترف بهيك شيء ابدا. رقم 4، الشراكه الزوجيه. يا اخي هون الشعب كيوت، بتلاقي الزوجين عم يتعاونوا بكل شيء، من ناحية مصاريف، تربية، تنظيف، طبخ إلى آخره، ولكن عندنا بتلاقي أغلب المهام متقاسمة بدل ما تكون متشاركة. وكشاب صراحة أنا متعاطف مع الشباب، بتلاقي الشاب اللي حابب يتزوج كل شيء عليه من ناحية التكاليف والتجاهيل، لازم يجمع ويدفع اللي فوقه واللي تحته منشان يكمل نص دينه. المسكين بتلاقيه يوم قبل عرسه عم يبيع كليته. ما هو ست الحسن بدها تروح الصالون تحط ميك اب، والميك اب ب500,000. لا وبيجي عمك بيقول لك والله ضحكوا عليك، زوج بنتي الأولى باع كليته أكثر ب20,000. والله يا عمي كليتي شوي كانت تعبانة فعملت عليها
ديسكاونت. وبالاخير انت وطالع بتسمع وحده من المعازيم عم تقول لصاحبتها شفتي الميك اب والله بيقرف. طيب وكليتي عاد مع كامل تعاطفي للرجل، هالشي ما بيقلل من دور المرأة طبعا. المرأة بمجتمعنا يلا بالقوة عم تاخذ حقوقها، بس بشكل عام بالنسبة إلي بشوف انه الشراكة بين الزوجين شيء كتير حلو وبيساعد الطرفين يكونوا متفاهمين بعض من كل نواحي الحياة. والله اللي بيسمع بيقول متزوج من 50 سنة. تحكوش ليه؟ اذا وصلتوا لهالنقطه بهالفيديو فشكرا كثير على المتابعه، بتمنى الفيديو عجبكم، واذا في شيء ما ذكرته او مو موافقيني عليه اكتبوا لي تحت بالتعليقات، وسلام. By the way, hit that like button if you want to hear more about this information. This is real. This is a real information.